يا اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد، وفي الفيديو ده هنعمل الفلو تشارت او خريطه التدفق. طيب في عندنا الايمج احنا عايزين نستفيد بيها، فانا نزلت شكل لخريطه التدفق، وهنقدر لما نحطه قدامنا كده بالشكل اللي انت شايفه قدامك نقدر نحاول ان احنا نعمل شكل زيه او شكل شبهه. فمثلا الجزء بتاع الستارت ده ممكن نقعد ندور على شكل الدايرة البيضاوية اللي هي تفي بالغرض، دي مش قوي مش شبهها، فممكن نختار الشكل ده شبه الدايرة اكتر، ونقدر جواه نكتب كلمة ستارت اللي هي الكلمة المكتوبة من قدام او كلمة مكتوبة في الدايرة يعني في اول ستيب في خريطة التدفق. ممكن نجيب الشكل الرباعي ده، فاحنا عملنا مثلا الفاليديت، وهنا هنعمل الجزء بتاع البروسيس، وبعد كده هنعمل الجزء بتاع الريبورت، وفي الاخر خالص هنعمل الجزء بتاع الاند او الختام بتاع البرنامج. يمكن الموضوع يبان كده من الاول ان هو صعب، لكن حقيقي الموضوع في غاية السهولة ومفهوش اي نوع من انواع التعقيد. اللي بعد كده بقى التوصيل ما بين الحاجات وبعضها، برضو نفس الحكاية يا جماعة، موضوع مفهوش اي مشاكل من اي نوع. طبعا انت لما بتوصل بتقف على النقطة الاولانية وبتشد بتروح للنقطة التانية، وتقدر تتحكم في الاسهم بشكل كامل. ممكن لما نيجي نعمل بقى الجزء بتاع السهم بتاع الراجع ده، ممكن نحاول نجيبه. فانت يعني بتحاول انك تعمل السهم بس مش جاية معاك، لانه السهم شكله مختلف، او شكله مش زي اشكال الاسهم اللي احنا متعودين عليها. مثلا متعودين على الارك وبنعرف نغير فيه زي ما انت شايف كده قدامك، بتقدر تغير فيه وتقدر تعمل فيه حاجات كتيرة جدا مختلفة واشكال كتيرة جدا مختلفة، بس مش هو ده اللي هيخدم الفكرة بتاعتك. ممكن نقعد نقعد ندور على حاجات تفيدنا. طب هو يا جماعة موضوع بسيط وسهل، مش طب يعني ممكن نجيب اي حاجة تانية نحل بيها الازمة دي. فمن هنا هنختار السهم اللي هنتحرك بيه، يعني هنختار خط الاول، وبعد ما نختار الخط ده هنختار خط تاني رأسي، وبعد الخط الرأسي هنعمل السهم. كل ده من فين؟ من الجزء اللي من تحت. بعد ما انت اخترت الخط اخترنا خط، عملنا خط الافقي وادي الخط الرأسي، ننزل تحت نغير لسهم عشان يحول من خط رأسي الى سهم. الالوان بقى، الالوان دي تعتبر هي النقطة اللي بتفرق ما بين رسمة ورسمة، انه يبقى فيها الوان واضحة وفيها حاجات واضحة تقدر من خلالها تبين الشكل بتاعك وتخليه مميز ومختلف. كمان البرنامج بيمكنك انك تختار اللون اللي انت عايزه، وتقدر تعلم على لون تاني وتقول له والله انا عايز اللون ده، فتقدر من خلال تعليمه على اللون ده يختاره وتبدأ تستخدمه في الرسمة بتاعتك. ده كان الفيديو بتاع النهاردة، يا رب يكون مفيد ليكم، وإن شاء الله نتقابل في فيديوهات جديدة بإذن الله.